ازيكم عاملين ايه؟ واهلا طبعا بيكم في حلقه مخابرات جديده. طبعا الاسبوع اللي فات ده الصراحه انا مش شايف ان في اي شيء يعني قاطع او مهم حصل، حاجه غريبه الصراحه بجد، عروض ضايعه خالص. وده اللي بدانا نشوفه الصراحه في عرض سماك داون. ما تيجي نشوف. ابتدى العرض يا معلم بفقره جريسون وولر، واللي الصراحه كانت تعبانه قوي. لو يا عم انا مالي، انا هستفيد ايه؟ انا جاي دلوقتي اتفرج على العرض، انا هستفيد ايه اما اشوف الكلام العبث ده؟ المهم يعني ان جريسون وولر كان جايب طبعا كودي رودز، وعمال طبعا يعني يخليه يشك في كيفن اونز، يجيب له لقطات مع كيفن اونز لما كان بيخون كريس جيريكو وكلام من ده. والله اعلم اذا كان كريس جيريكو هيرجع ولا لا، بس انا اعتقد ان هي لقطه عاديه يعني ما فيهاش حاجه. كريس جيريكو برده ليه تاريخ كبير يعني في الشركه. المهم اساسا ان كيفن اونز ما يسكتش ويدخل، وبعد كده يدخل طبعا نيك الدس، وكيفن اونز خلى نيك الدس يعمل مباراه فيرة في الحدث الرئيسي ما بينه وبين كودي طبعا، ضد طبعا اوستن سيري وجريسون وولر. تقريبا اوستن سيري ده يعني اللي هو عايز يقول لك انا مالي، يعني انا يا عم انا مالي، هو برنامجه هو، انا مالي. المهم اساسا مشاهد ان كيفن اونز طبعا استأذن من نيك الدس عشان يدخل يدغدغهم عادي جدا. يعني فقره يعني انا مش فاهم، حصلت مليون مره قبل كده. الفقره كلها بتقول لك يعني ان المفروض كودي رودز يشك طبعا في كيفن اونز انه ممكن يخونه. عشان كده بقى حصلت لقطه غريبه الصراحه، ان كيفن اونز طبعا اتخبط طبعا في كودي رودز بالغلط. قال يعني كودي رودز هيشك فيه ويلغي المباراه مثلا، او يحصل اي اكشن ما بينهم. وبعدين ثانيه واحده معلش، انا عايز اسال سؤال لجريسون وولر معلش، هو مش كودي رودز ده اصلا اللي اتحايل على كيفن اونز عشان يلعب معاه؟ هو كان كيفن اونز يعني هو اللي قال له عايز العب؟ يعني انتوا مجانين يعني ولا ايه؟ ما كودي رودز نفسه هو اللي قال له تعبت يا اخي، حاجه اجرك والله العظيم يا اخي. يلا بينا يا عم على اللي بعده، يلا بينا يا عم عشان الواحد جاب اخر والله. وبعد كده بنيجي المباراه نوعا ما، يعني نوعا ما ايه الله اعلم، يعني انا مش عارف. مباراه سانتوس كوبار وال نايت، مباراه متوسطه الصراحه، واقل من المتوسطه كمان، لان سانتوس كوبار الصراحه يعني انا مش عارف بجد، يعني بجد والله حاجه صعبه الصراحه. يعني الكاريزما مع الدموع ده بيخلي يعني انت اصلا مش متحمس للماتش. يعني اللي نايت بيلعب ضد سانتوس كوبار، ياه سانتوس كوبار ايه يا عم؟ سانتوس كوبار ده يعني ايه يعني؟ المهم يعني بعد ماتش متوسط جدا طبعا، متواضع في الاداء، فاز ال نايت، وده الصراحه شيء متوقع. يعني اقول لك ايه، متوقع جدا بس ماشي. بعدها طبعا بنيجي لفكره سولو. دخل سولو يا معلم، ومعاه طبعا الحباب كلهم، معاه البلود لاين كلهم كده، جايبه معاه كده ايه يعني بص حاجه جميله. وعليكي وعلى ريحتك المصننه. وبعدها على طول يا معلم سولو السكوا بيؤمر، يعني بص بيؤمر جيكا فاتو انه يسلم طبعا بطوله التاج تيم طبعا لتونجا، اللي هو اللي لسه راجع من اصابته. مش عايز DVD؟ وحياة امك يعني بجد، وحياة امك انت بتؤمر ده على اساس ايه؟ يعني على اساس ايه بجد؟ يعني جسمك، شخصيتك، كاريزمتك، ادائك على المايك، على اساس ايه انت بتؤمره؟ يعني انا مش فاهم الصراحه. يالا انت زعيم قبيله ببركه ربنا كده، يالا لولا القصه اللي انت فيها دي اصلا كان زمانك مرمي في الزباله. يالا فوق يالا. المهم عزيزي المشاهد طبعا ان طبعا من كتر ما سولو جامد طبعا، شخصيه وكاريزما جامده جدا ما تقدرش تقاومها طبعا، جيكا فاتو سلم فعلا اللقب، وعطى اللقب لتونجا اللي هو اللي اصلا ما لعبش ولا ماتش في الشركه. يعني انا مش فاهم برضه، يعني حاجه يا اخي بتخلي دماغك تعمل ايرور، واحد ما لعبش ولا ماتش يبقى بطل التاج تيم ازاي يا ولاد؟ يعني في مصارعين عارفين بيحبوا عشان ياخدوا البطوله دي وما بيعرفوش ياخدوها في الاخر، انت تاخدها وانت ما لعبتش اصلا ولا ماتش، وده الاحسن فعلا انك ما تلعبش ولا ماتش الصراحه، يعني انت مش نافع بامانه. المهم يعني تونجا اللي هو واخد فعلا اللقب منه، وشكلنا كده داخلين بص على فتره ما يعلم بها ربنا. بعد كده بقى دخلهم ستيت بروفيتس طبعا عشان يلعبوا ضدهم، يعني على القاب الفرق اللي هم اساسا يعني يبقى المنافسين الاول على الالقاب اساسا. المهم كمان ان هم لعبوا الماتش طبعا، الماتش الصراحه ما كانش احسن حاجه قوي. هتقول لي ازاي؟ يعني هقول لك بسبب تونجا اللي هو ابن اسكت انت، انا عارف الناس دي كويس. هو هذا الكائن هو السبب في كل حاجه وحشه بتحصل في الشركه حاليا. هو ده قص المشاكل. الواد ده ما بيعرف يا جماعه، ما بيعرفش يلعب يا جماعه، بتجيبوه ليه طيب؟ يا حاجه يا اخي اجرك الله والله العظيم. وفي الاخر بقى فاز البلود لاين طبعا بدوع سولو سكوا مش اكتر. ما هو عرض مش نافع الصراحه، العرض بتاع سماك داون ده الصراحه مش نافع. وبعد كده بنيجي لحد الرئيسي طبعا، مباراه كيفن اونز وكودي روز ضد جريسون وولر واوستن سيري. ده الصراحه ماتش جامد الصراحه، ما اقدرش اقول لك نص كلمه عن كده بجد. الاداء من الاربعه كان متناغم جدا وحلو جدا ان هم اصلا لعبوا مع بعض كتير قبل كده. ولو هتسالني مين اللي كسب اقول لك انت بتهزر بقى، يعني انت بتفكر بجد؟ انت بتفكر؟ طبعا فاز كيفن اونز وكودي رودز يا باشا. يعني هقول لك ايه، ماشي. وبكده عرض سماك داون خلص الحمد لله بجد. يعني عرض صعب الصراحه، ما فيهوش اي شيء مميز يا جدع. يعني ايه اللي مميز اللي حصل؟ انا مش عارف حاجه بجد اجرك والله، ولا حتى رومان رينز ظهر ولا اي حاجه يا اخي، حاجه بجد يعني غريبه بس ماشي. وبعدها بنيجي بقى لاهم الحاجات اللي حصلت في عرض الرو. من اهم الحاجات اللي حصلت في عرض الرو طبعا وهي طبعا بدايته طبعا فقره الجادجمنت داي. المهم عايزين المشاهد اللي دخل الجادجمنت داي طبعا بقياده طبعا فين بالور. المهم ان فين بالور قال ان هم اصلا كانوا يستاهلوا ان هم يخونوهم، عشان هم اصلا اللي خانوهم في الاول، ما تعرفش ازاي بس هو مقتنع بكده عادي. وقال ان الجادجمنت داي هيدمروهم في عرض باشن بالليل في مباراه الميكس تاج تيم، وقعدوا بقى يشتموا فيهم شويه ويقولوا احنا هندغدغكم وانتوا مش نافعين وانتوا خونه وكلام من ده. يعني هو اللي بيمسك المايك بيدخل في حاله تانية خالص. بس يا معلم يدخل ريم ستيريو طبعا ودراج وليه وكام واحد كده، وقعد هو دومينيك طبعا يشتموا في بعض كتير يعني ويدسوا في بعض جامد، لغايه بقى الاثنين مسكوا في بعض ودمروا بعض جامد جدا. بس في الاخر يعني ريم ستيريو هو اللي فاضل على الحلبه، ودي مش حاجه حلوه خالص، عشان هو دلوقتي يعني انا هنردها لك ما تقلقش، هنردها لك عشان بعد كده بنلحق مع
على طول كده مباراه ما بين طبعا فريق ريمستيريو وفريق الجادجمنت داي. المباراه الصراحه كانت حلوه يعني بجد كانت حلوه، الاداء بجد فيها كان جامد يعني كلهم الصراحه، خاصه من ريمستيريو الراجل يعني سنه كبير قوي وقادر يعمل اداء حلو قوي بجد، شابوه ريمستيريو بجد يعني، ودراجون ليه الصراحه اللي عامل اداء بجد عظيم. بس في الاخر يعني بيفوز فريق الجادجمنت داي، برضه شيء متوقع جدا. فريق الجادجمنت داي دلوقتي واخد دفعه كبيره قوي يعني، اللي هو احنا عايزين نقنعك ان الفريق حلو وجامد هنخليه يخسر؟ لا طبعا. وبعد الماتش طبعا بس ريمستيريو ده بس بقى تدخل ريا ريبلي وداميان بريست، والمره دي بقى داميان بريست وريا ريبلي يقدروا يدمروهم فعلا يعني، فقره ليهم وفقره عليهم عادي جدا برضه. وبعدها بنيجي في فقره درو ماكنتاير. دخل درو ماكنتاير طبعا وقعد يقلس طبعا على طريقه كلام سي ام بانك على المايك، والصراحه نتفق معاه يعني بجد سي ام بانك بيدخل يلاكل كتير في كلام ملوش لازمه الصراحه، بس ماشي. وقعد بقى يغلط في سي ام بانك وقال ان هو تعبان في دماغه بجد يعني، هو بجد تعبان في دماغه وانه غبي جدا جدا ان هو بيتحداه طبعا في عرض باش بلين في مباراه من نوع حزام. بس لما سي ام بانك بقى يفوق من اللي هو شاربه ده طبعا هيدرك ان هو طبعا ما كانش لازم يعمل كده خالص، وانه لازم يخاف طبعا من درو ماكنتاير عشان درو ماكنتاير طبعا هيدمره في عرض باش برلين. يعني ده كلامه برضه، وقال انه كويس جدا جدا ان هو عامل المباراه طبعا من نوع حزام عشان يجلد سي ام باك ويدمر له جسمه طبعا في عرض باش برلين. بس بقى سي ام باك مش بياكل من الكلام ده خالص، طلع من تحت الحلبه يا معلم ومعاه طبعا حزام ودمره من الاخر دمره. بس برضه درو ماكنتاير ما سكتش طبعا انه يرد عليه ويقعدوا يدمروا في بعض كتير، ودخل للامن وكان موال الصراحه بجد يعني، كان موال كبير يعني. دي تقريبا احسن حاجه حصلت في العرض اصلا مع انها حاجه قديمه قوي حصلت كتير، بس ماشي. بعدها بنيجي المباراه طبعا اللي تحديد المنافس الاول على لقب القارات ما بين كوفي كينجستون وجي اوسو وكارين كروس. المباراه كانت حلوه جدا الصراحه، كارين كروس بس هو لازم يظبط نفسه شويه عن كده بامانه بجد يعني، وفي الاخر فاز جي اوسو طبعا عشان يتاهل بعد كده. بعدها بنيجي طبعا لفقره حبيبنا كلنا فقره راندي اورتن. دخل راندي اورتن يا معلم وقعد يحب في الجمهور كتير يعني، هو بيحبهم قوي مش في ايه يعني بالراحه يعني في ايه، وقال طبعا هو بيحب لقب العالم الوزن الثقيل عشان ده كان اول لقب يفوز بيه، ومش بس كده لا كان اصغر واحد كمان يفوز بيه. وبعدها دخل في الكلام المعتاد طبعا ان هو لازم طبعا يكسب جونسر في عرض باش برلين وانه هيدمره طبعا في بلده وياخد اللقب ال 15 والكلام الحلو ده، وان جونسر هو اللي خلى الموضوع شخصي لما قعد يتكلم على اهله وقعد يغلط فيهم. وراندي اورتن قال ان جونسر كان بيقلل جدا جدا من المصارعين اللي فاز عليهم راندي اورتن، بس راندي قال له اي مصارع من اللي انا غلبتهم دول احسن منك بكتير. وبس دي كانت اهم الحاجات اللي قالها راندي اورتن اصلا يعني، انا مش شايف في حاجات اهم من كده قالها الصراحه. وبرده كان بيدخل يتكلم مع الجمهور شويه كده يعني لغايه ما دخل في الموضوع على طول. وبعدها نيجي الماتش بقى اللي انا مستنيه الصراحه من الاسبوع اللي فات، مباراه برونس ريد ده طبعا برون سترومان. المباراه الصراحه كانت جامده جدا الصراحه، هم الاثنين يعني ضخام قوي يعني، وبص يعني بسم الله ما شاء الله يعني، بس عملوا ماتش حلو ودخلوا في الكواليس وقعدوا يضربوا بعض وعملوا شغل عالي قوي الصراحه. وبرونس ريد في الاخر عمل واحده تسونامي يعني لبروس سترومان على سقف العربيه دغدغه، وطبعا الماتش انتهى كده من غير عد ولا اي حاجه وبركه ربنا كده حلوه كده. بس الحاجه اللي تزعلك يعني ان اللي اتضمن في الماتش ده كان برون سترومان الصراحه بجد حاجه تزعلك قوي يعني. وبعدها بنيجي للتريبل ثريت ماتش برضه تحديد المنافس الاول على لقب القارات، بس المواجهه ما بين ذا ميز وبيت دان وكزافير وودز. المباراه الصراحه كانت حلوه جدا من ناحيه الاداء الصراحه بجد كانت حلوه جدا، وفي الاخر فاز بيت دان الصراحه ما كنتش متوقع كده خالص، كنت متوقع ذا ميز. وبعدها بنيجي للحدث الرئيسي يا جماعه، مباراه تشات جيبل طبعا والعم هاودي. المباراه الصراحه بجد كانت حلوه جدا في الاداء، كان فيها شغل عالي قوي الصراحه، واحسن حاجه ان العم هاودي بيتضرب عادي جدا، دي احسن حاجه. لا بقى هو مش هيتضرب بقى والكلام ده، لا بيتضرب عادي جدا برده، وتشات جيبل سيطر كتير في الماتش برده عادي، الدنيا كانت ماشيه حلوه الصراحه. ودي تعتبر اكبر ميزه في الفريق ان هم بيتضربوا عادي جدا ما فيهاش اي حاجه، هم بس مجرد ناس ظلاميه شويه عايزين برده يرجعوا حقوق الناس والكلام من ده، بس هم ما عندهمش قوه خارقه ولا حاجه. وطبعا في الاخر حصلت شويه تدخلات من الوايت 6 ورجاله تشات جيبل، بس في الاخر يعني طبعا بيفوز لانكل هاودي طبعا بدون نقاش. ماتش حلو الصراحه ومن احسن الحاجات اللي حصلت في العرض الصراحه بجد. العرض يعني انا ما شفتش اي جديد يقدمه لنا غير بس كام حاجه صغيره قوي وبس يا شباب. كده طبعا خلصنا كل العروض الاسبوعيه خلاص كده، عشان بقى نيجي الاخبار طبعا لازم نستضيف حسام كارلو. ازيك عامل ايه؟ والله تمام الدنيا ماشيه والله، عايزك بقى تظبطني النهارده في الاخبار. لا ما تقلقش مظبطك ما تقلقش. طب اشجيني. اول حاجه معايا يا معلم عن جندر مهال. جندر مهال طبعا انت عارف انه انطرد من الشركه في 2024 في شهر ابريل، بس بقى طلع في برنامج مع كريس جيركو وقال ان هو اصلا ما كانش متفاجئ ان ده ما حصل اساسا، ما كانش متفاجئ لان هو كان متوقع جدا جدا، لان الشركه اخر فتره كانت مهمشات تهميش ابن الذين، حتى العروض الرئيسيه الروس ماكدون مش بيظهر فيها اساسا، ده حتى ريسل ماني ما بقاش بيظهر فيها اصلا، فبجد اتهمش تهميش جامد قوي، وان الشركه خلاص شافته ان هو بقاش حلو قوي او مثلا ما عندوش حاجه يقدمها عشان كده بقى همشته، وانه عشان ما شاركش في ريسل ماني اللي فاتت واللي قبلها طبعا ده خلاه طبعا يحس باحباط كبير جدا جدا وانه عايز يمشي من الشركه، بس هو قال لي استنى شويه. بس القرار جه في الاخر من الدب دبليو نفسها لما هي طردته في الاخر. هو انت ما لقيتش غدا اتكلمنا عليه؟ عامل لك ايه؟ مش انت قلت لي هات اخبار اهو، اخبار اهو. طب نخش على اللي بعده على طول، خش على اللي بعده. مين هو افضل مصارع في العالم؟ قصدك ايه يعني؟ لا ده السؤال طبعا اللي بيدور في كل
كل دماغ كل الناس اللي بتحب المصارعه. عشان كده يا معلم دول في زيجلر او نيك نيمس يعني جاب لك النهايه في الموضوع ده من وجهه نظره هو. قال لك ان النقاش على مين افضل مصارع في العالم ده طبعا لازم يضاف ليه مصارعين، يعني لازم الاثنين دول يتضافوا للموضوع ده. وقال ان الاثنين دول هم راندي اورتن وري ميستيريو، خصوصا ري ميستيريو. هو قعد يتكلم كتير عن ري ميستيريو وقال لك ان هو شخص ما مش هيجي زيه تاني، وانه فعلا واحد يعني جبار. وقال لك انه لغايه دلوقتي قادر يحافظ على ادائه بعد تقريبا 35 سنه مصارعه. وان لو في حد سال دولف زيجلر نفسه وساله عن مين افضل مصارع بالنسبه له هيقول له طبعا ري ميستيريو. يقول لك ان هو استمتع جدا معاه يعني، وان هو بجد من اعظم المصارعين اللي جم في تاريخ المصارعه، وانه شخص محبوب جدا، وان الكل بيحبه طبعا في غرفه تبديل الملابس والكلام الجميل ده. والله كلام يحترم فعلا بجد. ري ميستيريو حاليا ما فيش حد بيقدره ولا حد مديله اعتبار، يعني المفروض من الناس بجد تقدره. واحد فعلا من اعظم المصارعين اللي جم في تاريخ المصارعه بدون نقاش. طب ايه عندك حاجه تانية ولا ايه؟ ايوه يا معلم عندي. طب اشجيني يا عم اشجيني يلا. اندرتيكر كان طالع في البرنامج بتاعه وقعد يتكلم طبعا على العداوه بتاعت راندي اورتن وجونزر، وقال لك ان ده عرض ترويجي محترم. قال لك ان هو بناء العداوه دي محترم الصراحه، وانه شافه يعني زي اي بناء عداوه حصل في تاريخ راندي اورتن عادي جدا. قعد يمدح طبعا في العداوه دي يعني عشان يقول لك يعني الماتش يعني اهو عايز يحمسك وخلاص. الراجل هيعمل ايه؟ عايز يحمسك. وقال لك ان الاثنين عملوا احسن حاجه ممكن يقدموها خاصه من راندي اورتن. لا خلاص يعني دي اقصى حاجه ممكن يقدمها لك في العداوه دي. بصراحه العداوه نفسها مش قويه خالص، بس عامه هنشوف الماتش هيعمل ازاي. الماتش هو اللي هيحكم. اتفق معاك بصراحه بجد اتفق معاك. طب ايه عندك حاجه تانية؟ طبعا انت عارف فريق الليجاسي. ايوه طبعا عارفه. اهو بقى كودي رودز اتكلم وقال ان هو فخور جدا ان هو كان مع راندي اورتن في الفتره دي. المهم ان كودي رودز قال لراندي اورتن في البرنامج بتاعه اللي احنا اتكلمنا عنه كتير الصراحه، بس الحلقه دي بالذات فيها كلام كتير قوي. كودي رودز قال له انه فاكر كل حاجه حصلت بالملي في الفريق ده، خاصه ما بين راندي اورتن. وقال ان كان في جزء ايجابي وحلو من الفريق، والجزء ده كان هو انت، وان انت فعلا فدتني كتير وعلمتني كتير في الفتره دي. وقال ان هو فاكر اول مره اتقابلوا فيهم طبعا لما راندي اورتن قال ان هو عايز يتكلم معاه الاول ويشوف دنيته ايه، لدرجه ان كودي رودز علق صورته على الحيطه بتاعته في شقته. المهم يعني ان كودي رودز فعلا دلوقتي فخور جدا براندي اورتن، وطبعا يتطلع انه يلعب معاه ماتش بعد كده. يعني دي حاجه يعني الله اعلم هتحصل امتى، بس هو نفسه وراندي اورتن نفسه كمان. بصراحه الاثنين ليهم تاريخ كبير جدا مع بعض. بصراحه بجد يعني كلام كودي رودز ده حلو جدا وانا اتفق معاه طبعا انه لازم يحترم طبعا راندي اورتن. هو الصراحه لولا راندي اورتن في الفتره دي يعني كان كودي رودز كان في الضياع حرفيا. طبعا انت عارف ان جوله اعتزال جون سينا هتبدا في يناير وتخلص طبعا في ديسمبر 2025. وجون سينا قال قبل كده انه عايز يظهر في 36 عرض متواصلين. بس جون سينا قال لك هو ليه اصلا كان عايز يعتزل. قال لك ان من سنه 2017 هو حاسس ان اداؤه بقى مش زي زمان، اداؤه ضعف شويه، عشان كده فكر بقى في فكره الاعتزال نفسها. وقال لنفسه ان وقت الرحيل قد حان. واكد بقى جون سينا انه هيقدم سنه كامله من المصارعه. عايز يعمل كده عشان الجمهور اللي كان جزء كبير جدا من صنع هويه جون سينا نفسه. وقال انه هياخد السنه دي حرفيا يسافر بيها حوالين العالم كله من الاخر. وفي الاخر بقى يختم مسيرته بتوجيه الشكر للجمهور الوفي. والله بجد اعتزال جون سينا ده بجد هيأثر فينا كلنا الصراحه، خاصه فيا انا الصراحه. بجد جون سينا ده يعني من الاسباب اللي خلتني احب المصارعه اصلا. واحد بلا شك من اعظم المصارعين اللي جم في تاريخ المصارعه واعظم مصارع في جيله. ولحظه اعتزاله دي بجد هتقلب الدنيا جدا وهتكون بجد لحظه يعني صعبه بجد. عندك بقى حاجه تانية ولا ايه؟ لا كفايه كده بقى عشان تروح تمنتجه. تمام وبس يا جماعه ده كان فيديو النهارده، اتمنى بجد يكون عجبكم. بس قبل ما اقفل لازم اشكر كل الناس الحلوه دي على تعليقاتهم الحلوه دي، بجد شكرا ليكم. تعليقاتكم دي بجد بتفرحني جدا. وبس يا جماعه ده كان فيديو النهارده ودي كانت اخبار النهارده. اتمنى بجد يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك بقى الفيديو بقى اشترك في القناه واعمل لايك واكتب تعليق جميل شبه كده وبس. سلام.